آه يا الرئيس، حبطوكم البابور بعد ما كنت قايد ناجم ومشهور، تقاوم المواج وهياج البحور وتخامر بداتك على أعلام بلادك باش تفرح الجمهور، واليوم حبوا يعزلوك ويبعدوك علينا ونكروا الحسن وظلموك، ولو كان لقاوها راهم محاوك من البلاد وقطعوا لك الجذور، حبونا نساوك ونتجاهلوك ونساو خيرك وننافقوا، وحنا حبيناك من قلوبنا باسم العشرة اللي بيناتنا واليامات وين حمرت لنا وجوهنا وفرحتنا وزهيتنا، ونهار رفعت رايه الجزائر ضد ألمانيا، محال نساو الرئيس بعد ما كان مفخرتنا، وهاب الموهوب خونا حتى ولو قلتوا عليه نص خونا، واحد ما يختار والديه وكل واحد يقبل ما عطاه زهره ويرضى به، وهاب يبقى خونا من لحمنا ودمنا، حتى ولو ضاقت قلوبكم وحستوه في الجنسية الجزائرية وقلتوا عليه كلام مغطي بالحقودية، خونا البارح وخونا اليوم وخونا غدوة، يزينا من الحقد والعدوانية، حنا خونا ماشي اللي نحتاجوه غير كي نكونوا في الضيق والشدة، ونضحكوا له في الوجه كي نسحقوه ونرموا عليه الماء البارد كي نعصروه، هذا اللي حبيتونا نديروه، إذا هادو طبايعكم حنا رانا مخالفينكم ومفارقينكم وطريقنا ماهو طريقكم وفعايلنا ماهم فعايلكم. حنا الجزائر وجدنا علمونا قيمة النيف والرجلة، وعلمونا ما نسوا الخير وما ننكروا العشرة، علمونا نتقاسموها كي تكون خضرة ونصبروا عليها إذا صبحت يابسة وصفرة، وصاونا ما ننكروا الأصل وما نقسوا حد من خوتنا، الرئيس يعيش رئيس ويخلد رئيس في قلوبنا، واللي داروا في المونديال عمرو ما يتمحى، ولو كان لا دار غلطة ولا كاش فضيحة، مسكين بولحي، عمرو ما هدر ولا شتكى وعمرو ما قال ضرات الدنيا. وحتى الوشام اللي غطالو لسمو جاي من الشقا والجرح اللي مازال ما برا، وندم عليه في الكبر كتاب وقرا الكتاب وركع لمولاه وبكى في السجدة، عمرو ولا شتكى على قلة الزهر وعلى فراق والديه ولا ميمتو اللي دفنها، الرئيس غاطتو برك عمرو كي شاف صحابو تلقوا السلاح في المعركة، وكلاه لسانه وقال الصح اللي يوجع ويضر الناس إذا انفضحوا، لكن الحق صعيب ينقال إذا عمل خطأ وتقال، والشعب كامل عارف انه الرئيس إذا غضب خاطر شاف البابور راح يغرق، مستحيل ربح ماجر الفنان يتخلى على الفنانين والشجعان. آه يا مصطفى، ما تسمعش المنوالة واللي مشمل وفرض كلمتك على اللاعبين واعطيلهم فرصة أخرى، واسمع نداء الشعب والمراسلين، محال يكونوا لاعبين.